السلام عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده من حلقاتنا. وطبعا الحيره اللي بيقع فيها معظم الناس لما يجي يشتري يقول اجيب هيلتي ولا اجيب شنيور. ناس كتيرة جدا سألتني وناس بتبعت لي على القناة أجيب إيه وقول لنا الخلاصة من الموضوع. النهاردة إن شاء الله هنستعرض الهيلتي وهنستعرض الشنيور، هنقول على مميزات ده ومميزات ده، وفي نهاية الحلقة إن شاء الله هقول لكم إيه اللي ينفعكم بالظبط إذا كنتوا تشتروا هيلتي ولا تشتروا شنيور. فلو أنت أول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة، بنتكلم في مواضيع كتيرة جدا. ويلا بينا نبدأ الحلقة بتاعتنا دلوقتي. طبعا على القناة عندنا هسيب لكم الحلقات هنا على جنب على يمين الشاشة فوق. طبعا في حلقة منفصلة عن الشنيور شرح كل حاجة بالظبط بالتفصيل، وفي حلقة عن الهيلتي شرح كل حاجة بالتفصيل. احنا هنا بنتكلم عن ازاي تقارن ما بينهم وازاي تختار لو انت عايز تشتري حاجة بدل ما تشتري الاتنين وتكلف نفسك. زي ما احنا شايفين ومن اول وهلة وانت بتبص على الفيديو هتلاقي الفرق ما بين الاتنين. طبعا ده شنيور، وطبعا ميزة كمان ان هو مش بسلك، لا ده كمان ببطارية، ده ميزة زيادة كمان على الشنيور. وطبعا فيه هيلتي ببطارية، يعني مش الشنيور بس اللي ببطارية. بس طبعا من اول مميزات الشنيور زي ما احنا شايفين الحجم الصغير. الشنيور حجمه صغير بسيط، تقدر ان انت تتنقل بيه في كل مكان، تقدر ان انت تتحرك. وفي نفس الوقت زي ما احنا شايفين ممكن تجيبه برضو دقاق، او ان هو في فكرة الهامر. وطبعا بينفع ان هو فك وربطه زي ما انتم شايفين. بصوا، بايد واحدة انت بتقدر تتحرك بيه، بايد واحدة تقدر تمسك الشنيور وتتحرك بيه مفيش اي مشاكل. طبعا سرعاته اعلى بكتير. طبعا في حاجات من هنا عالية، بس في هنا بيبقى اعلى شوية في الشنيور، يبقى سرعته اعلى شوية، ممكن توصل ل 2500 او 3000 لفة في حتى الحاجات العادية. مش لازم تجيب حاجة غالية قوي. فطبعا من مميزاته اولا ان انت تقدر تتحرك بيه بكل سهولة. طبعا هو مش معمول للشغل الفظيع القوي، فانت لو شغلك اساسا في موضوع فك وربط مثلا هينفعك جدا في موضوع الفك والربط، بسيط وسهل. وزي ما قلنا تقدر تتعامل بيه بايد واحدة، ولو كمان في بطارية هيبقى دي ميزة زيادة ان انت زي ما انت شايف تقدر ان انت تتحرك بيه حتى لو بره من غير ما تحتاج مصدر للكهرباء. الموضوع جميل جدا. طبعا تقدر لو انت زي ما قلنا موضوع الهامر اللي فيه تقدر ان انت عايز تعلق برواز بسيط، عايز تعلق حاجة تخرم برضو في الخرسانة. طبعا مش الخرسانة المسلحة القوية، عايز تخرم مفيش اي مشاكل. طبعا في انواع كتيرة من الشنيور، في حاجات اللي هي الظرف زي ما احنا شايفين، ده ظرف كده اهو، ده ظرف اوتوماتيك اسمه، بتقدر تركب بكل سهولة غير الظرف التاني. في انواع تانية طبعا اللي بسلك بتبقى ممكن الظرف مختلف عن ده شوية. هحاول برضو اجيب لكم صورها بحيث يبقى عندك معلومة عن الموضوع. فده زي ما قلنا كده اول حاجة، ده لو انت شغلك فيه فك وربط كتير، في الخشب بالذات هينفعك قوي. هيبقى في الحديد صعب شوية، تخريم في الحديد هينفع معاك، وكل ما جبت حاجة اقوى هتنفع معاك. تخريم في الخرسانة الخفيفة، وزنه خفيف، تقدر تاخده معاك في شنطة والدنيا تمام معاك ما شاء الله، الدنيا لذيذة ومفيش اي مشكلة. ده كده كان بالنسبة للشنيور. طبعا زي ما احنا شايفين الشنيور اللي معانا تقدر توصل لعزم فيه لحد كام يا ربي، لحد اهو 24 و24، ده العزم بتاعه. العزم بتاعه اهو، وتقدر ان انت طبعا تشغله هامر، وهو فيه زي ما انتم شايفين اهو علامة الهامر تحت خالص. ده بالنسبة للشنيور. هنيجي بقى الهيلتي. زي ما انتم شايفين طبعا الهيلتي اي نعم ممكن تمسكه، بس بصوا يعني المسكة نفسها صعب ان انت تمسكه بايد واحدة وتتعامل بيه. كبير برضو ما شاء الله، صعب ان انت تتعامل بالحجم ده كله. فتخيل مثلا ان انت قلت لا يا عم انا هجيبه واستخدمه عادي ومفيش اي مشاكل. بصوا يعني وانا ماسكه اي نعم اوكي ماشي قادر اشيله كل حاجه، بس برضو حجمه كبير. فالهيلتي حلو في الحاجات اللي هي مثلا هتخرم في خرسانه مسلحه، هتخرم في حاجات زي كده، عايز تستخدمه فك وربط برضو. هو الراجل بصراحه ما بعدش يعني، او الراجل ما اثرش معاك. زي ما انت شايف كده بتغير الاتجاه من هنا، وكده بتغير اتجاه الفك والربط. بس طبعا ده بيبقى الاعمال التقيله شويه، مش للاعمال الخفيفه. فلو انت بتخرم في خرسانه مسلحه او بتخرم في حاجه قويه وعايز عزم شديد وعايز قوه فعلا تنفعك، لا هينفعك طبعا الهيلتي زي ما انتم شايفين. وبعدين زي ما احنا شايفين قبل كده الهيلتي فيه فك وربط وفيه كل حاجه، وفيه تكسير وتخريم وكل حاجه. بس انت طبعا مش هتقدر ان انت تخيل الوزن ده كله هتقدر ان انت تشيله في شنطه ولا حاجه، لازم
تمشي بشنطته الاساسيه، لازم تعمل الكلام ده كله. طبعا هينفعك برضو عايز تستخدمه كشنيور، في امكانيه استخدامه كشنيور، بس ده يستخدم بقى لو انت مثلا في اعمال السباكه، في اعمال الكلام ده كله. بتقدر تجيب حاجه زي كده، وتقدر طبعا انت تستخدمه زي ما قلنا. هتلاقي له طبعا حلقه على القناه، هتلاقي للهيلتي وهتلاقي للشنيور حلقه منفصله لو عايز تشوف كل حاجه بالتفصيل. احنا هنا طبعا بنقارن ما بينهم. طبعا انا كنت عامل حلقه برضو عن الشنيور دوت، ان انا بلمع بيه العربيه، بركب له طاره للتلميع، وبلمع بيه العربيه، بركب له حتى طاره للصنفره وبصنفر بيه. فممكن استخدامات الشنيور كتيره برضو، مش استخدامات قليله. بس اهم حاجه في الشنيور موضوع الوزن، وزي ما انتم شايفين طبعا الفرق الوزن كبير جدا. يعني بتتكلم مثلا ده في حدود مثلا كيلو، وده في حدود 2 كيلو ونص او 2 كيلو 800 جرام. فالفكره كلها ان انت لو انت شغلك في حاجه تكسير وتخريم كتير، في خرسانه مسلحه، في الكلام ده كله، طبعا هينفعك. قلنا ممكن تستخدمه كشنيور، يعني هو جاي معاه ظرف كده هوريه لكم برضو. طبعا زي ما قلنا برضو لو عايز تستخدم الهيلتي زي ما انت شايف كشنيور، اوكي، يعني هم جايبين لك معاه ظرف. الظرف ده ممكن تركبه هنا وتستخدمه كشنيور. بس الفكره كلها، تخيل ان انت ماسك الوزن ده كله اهو. ماشي، انا شايله بايد واحده بس تقيل مش خفيف. تعالوا بصوا الفرق اهو، فرق ما شاء الله، يعني حاجه محترمه. فلو انت شغلك فيه تكسير وتخريم في الحوائط، وعايز حاجه حتى للبيت، لو انت بقى بتحب شغل البيت وان انت هتعمل حاجات قويه وكده، لا هات هيلتي. لكن لو انت شغلك في الاكتر عايز حاجه خفيفه، بحيث ان انت هتخرم حديد، هتخرم خشب، هتبدا ان انت مثلا ممكن تخرم في الخرسانه تخريم بسيط، مش حاجه قويه، يبقى هات الشنيور. وطبعا كمان ميزه زياده على الشنيور، موضوع ان هو مش بسلك زي الهيلتي كده. وطبعا في هيلتي كمان زي ما قلنا ببطاريه، ببطاريه، فلذيذ، هتقدر تاخده معاك وانت ماشي في حتى على الطريق. لو عايز حاجه في العربيه ولا كده، لا هيقدر ينفعك وتقدر تستخدمه في حاجات كتيره. برضو ده ممكن هينفعك وكل حاجه، هتخرم في الخشب، هتخرم في كل حاجه. بس الفكره ان هو في التكسير اقوى بكتير. ده حاجه طبعا تخريم في الخرسانه بطريقه اتقل شويه، تقدر خرسانه مسلحه تخرم فيها. فما شاء الله هينفعك برضو. بس الفكره في الحجم، مشكله الاتنين يا جماعه في الحجم، دي اكبر مشكله. طيب خلاصة الكلام بعد الحلقة دي كلها وبعد الرغي والكلام اللي احنا قلناه ده كله، خلاصة الكلام، انا لو مكانك لا اشتري هيلتي. ليه؟ الهيلتي اولا هتقدر تحوله لشنيور مع ادابتور، هتركب الادابتور دوت وتحوله لشنيور، فهينفعك في الشغل الخفيف كتخريم في الحديد وفي الخشب وفي الخرسانة. وفي الوقت نفسه لو عايز تشتغل في الخرسانة شغل تقيل وتكسير والكلام ده كله، وتشتغل بالشاكوش بتاعه، لا يبقى انت تمام، هينفعك. فالفكرة بس كلها ان انت لما تجيب هيلتي حاول تجيبه سرعات لفاته عالية. يعني هتقرا كده في الخصائص بتاعته وحاول تجيب اعلى سرعة لفات، يعني حاول تجيب مثلا 1800 او 2000 لفة، بحيث ان انت لما تشغل عليه ادابتور الشنيور يبقى انت تمام والدنيا تمام معاك. الشنيور جميل ولذيذ وطبعا خفيف وكل حاجة، بس مشكلته كلها في انه مش هينفعك في كل حاجة. لو حبيت تعمل تكسير بقى، تكسر سيراميك، لو حبيت ان انت تحفر مثلا لمسار سلك ولا حاجة في الحيطة، هيبقى ضعيف شوية مش زي الهيلتي. فالهيلتي هيجمع ما بين الاتنين، ما بين الشنيور وما بين الهيلتي والقوة. هيبقى برضو عدد لفاته زي ما قلنا تجيب عدد لفات كبير، وفي الوقت نفسه هينفعك لو احتجت ان انت تكسر بقى وتعمل شغل قوي. دي طبعا كانت حلقة سريعة كده، ولو عندكم اي تساؤلات برضو ابعتوا لنا على الكومنتات او على جروب القناة، بحيث ان احنا نقدر ان شاء الله نجاوبكم. زي ما قلت لكم هتلاقوا حلقة منفصلة للشنيور وحلقة منفصلة على الهيلتي. هسيب لكم الحلقتين هنا على اليمين فوق، بحيث ان انت تقدر تتفرج عليهم. وزي ما قلنا لو في اي تساؤلات يا ريت تبعتوا لنا. كانت حلقة سريعة، فلو انت اول مرة بتشوفنا يا ريت تشترك معنا في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.